يلا احكي. تفضل يا ابو رقبة، يا ابو الممانعة والمقاومة. تفضل تفضل، شوف الطيران الاسرائيلي، العدو الاسرائيلي يا مو، احتفظ بحق الرد، احتفظ. الله يلعن رقبة ابوك. ابو نص لسان حسن زميره. شو المقاومة والممانعه؟ تفضل صد لنشوف. تحليق الطيران الإسرائيلي في سماء ريف درعا والقنيطرة.